السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبة، واللي عنده صباح صباح الخير، واللي عنده مساء مساء الخير عليكم جميعا. وشكون اللي كتعجبو البقوله؟ البقوله هاد الصباح عندنا السوق الاسبوعي، قلت يا سيدي مشيت على الصباح خديتها باش ناخذها طرية، ما نخليهاش حتى تضربها الشمس حتى تدبل. هذا خديت جوج قبيطات، واخا نصور منهم غير قبيطه، ماشي زعما ضروري، المهم شهوتي فيها. ومشيت اخوتي وجبتها الحمد لله، قلبت عليها الصراحة، لقيت عند واحد السيد كتجيبهم واحد المراة، ولكن دابا انا غادي نقيها معكم طبعا باش تشوفوا اللي شارفه واللي هذا واللي كتكون مثقبه وريقاتها وديك الشيء. نتوما شوفوا كتشوفوا طرية تبارك الله، هانتوما طرية ما شاء الله. المهم هانتوما معايا غنقيوها انا وياكم ونوريكم الطريقة كيف كتجي عجيبة عجيبة عجيبة. خديت القصعه اللي تنعجن فيها، غادي نبقى اللي نقيتها غادي نديرها فيها. صافي اخوتي، هانتوما معنا شوفوا الروتين ديالنا. الوغ هادي دازت اللي نقيتها اللي دوزتها، غادي هذا اللي نقيتها غنديرها تمايا باش نحيدو لها هاد هادو، خاصهاش تكون شارفه ورقات. لا تبارك الله طرية طرية صراحة، طرية طرية بزاف. وصراحة انا كتعجبني، ما نكذبوش على الله. شوفوا هذه شي شوية عاوتاني غندير فيها اللي سميتو اللي لحتهم باش ما يبقاش عندي الوصيخات. شوفوا هكا تنقيها، تعجبني ناخذ غير القليبات باش ما كطيب دغيا. انا ما تعجبنيش نطحنها في الهشوار، الهشوار كتمعك كاع، كتولي معوكه حالتها لا حاجة. شنو تيخصني وانا تنمضغ وانا تنلقى تنعرف راسي تناكل البقوله. شوفوا تبارك الله ما شاء الله زوينة، تعجبني صراحة. انا محبين هذا الشيء هكا، الفول المرفوس، الفول المرفوس كيف قلت، يعني ما شاء الله ماشي تيجي زوين بصراحة. صبني تيجي هكا وقت الربيع، والله الا تيعجبني انا نبقى نحط غير هكا هكا زعيليكا كتديرهم، والله الا شي نهار هكا تديروا لوليداتي، تديرهم خاص يعني غير هكا زعلوك، زعلوك هكا سميتو، المهم كلشي غير خضروات، زعلوك، الشيفلور حتى هو زعلوك، هذه البقوله. يعني كنحاول ما امكن يعني ندير غير بحال هكا. طبعا تيمل ساعة ساعة اللحم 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 اللحم، surtout سيدنا رمضان يلاه خرج، ايوا راكم عارفين يعني هذيك في رمضان ما كتجيناش صراحة طيبة القطنيه ولا شي حاجة، اكبر بصاره هكا الفطور وصافي. مشيت عرفتيها الصباح قبل ما نفطر، قبل ما نوجد الفطور، والله الا نضت الصباح قلت ناخذها، الا لقيتها ناخذها، كتكون طرية مازال ما باش ما تضربهاش الشمس، راكم عارفين السوق راه مع surtout الحرارة. واحد النهار والله الا شي حرارة في شي شكل، والله الا في شي شكل. كاين تيدير هذيك حميضه معها العسلوج ولا شي ولا السلك، انا ما تتعجبني البقوله. شي كانت عندي في الفيرما يلا برا تبارك الله اختي كتعجبني، والله الا كتعجبني. كتنقول لمرا العساس صوبي ليا شويش، كتصوب لي عرفتي تتاخذها ما فيها لا تراب لا حتى شي حاجة، كتبارك الله كل ورقة يا ورقة ما شاء الله. طبيعة والله العظيم الطبيعة زوينة وطبيعيه. ايوا ماشي مشكلة. دابا هادي سيريان صراحة والله الا 3 دراهم، ما هو تبقى حتى اللي غادي تبيعها مسكين تيشوفها تيشوف راسو صافي، يعني غير يسلكها باش ما عطا الله. في الاول كيكونوا شادين الثمن، كاين عاوتاني. تبقى سميتو تبقى حتى كتدبال وتضربها الشمس، ما كيكون فيها خلاص تكون دبالت. التي خصها تكون منعنعه منعنعه منعنعه. ايوا نتمنى ان الفيديو ديالي يلقاكم اخوتي في احسن الاحوال، واللي شاف قناتي ما ينسانيش من ال like ومن الاشتراك. ايوا الله يجازيكم بالخير، حنا غير كنتعاونوا. واحد تيكون خدام ولكن ملي كيعاوتاني تيدير وليداتو وديك الشيء كيسميتو عاوتاني تيشوف وليداتو افضل، حسن ما يبقى يخليهم ما يعرف لا اللي لا فوقاش دخلوا ولا فوقاش خرجوا ولا هادي. من الافضل تنفضلوا ان نجلسوا مع وليداتنا. اللي بانت ليا طلقت النواره كاع بصح تكون طرية. انا ما صراحة شوية بزاف صراحة تبان. انا قلتها انا راه تمشي نيشان تنقول له عطيني شي حاجة اللي مزيانه. نقول انا راه ما تنعرفش واحد النهار ما شي واحد ما عرفتش شنو داكشي بقى تيوريني هادي. قلت له شوف انا ما توريني ما والو، عطيني انت باش اما ندعي معاك ولا ندعي فيك، حيت اما غيقولوا لي راه مزيانه غندعي معاك، ما قالوليش مزيانه راني غندعي فيك دبر راسك. قال لي لا نعطيك حاجة زوينة دعي معايا الله يرحم الوالدين. عرفتي بقيت تنموت بالضحك. نشوفوا على مولانا. شمتي تتجي عادية تنقي، ولكن مشكلة في ديك التقطاع. انا راه شي التقطاع هي تنخاف ندوز في صبعي. شنو هذا داو ديك السلك ولا شنو؟ ما تيعجبنيش هادشي كثير، تنعرف غير البقوله كناكل البقوله. حنا زويتنا حامضين. ندور شوية هكا باش تبانش وقيله تنقية تنقي. ايوا نتمنى خوتي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وانتم معنا، هانتوما معانا، هانتوما معانا. ويا ربي تيسر الامور لكل واحد، واللي عنده شي حاجة الله ينولها له في بالو يا ربي. ايوا الشهوة وما دير. انا راه كنت واحد المرة كوفيد كنت حامله، ايوا قلت لمول الدار قلت له شهوتي في الملوخية مع السفرجل، حيت حنا الملوخية تنطيبوها مع السفرجل هنا في فاس، مع السفرجل مع اللقيم. اللقيم كاين الناس اللي ما تيعرفوش. واحد المرة واحد الاخت قالت لي شنو هو اللقيم. اللقيم هو بحال شكل السفرجل غير هو صغيور، غير صغيور قد المشماشه، حتى هو تتنقيه حتى هو، ولكن تيجي لذيذ على السفرجل صراحة. تقال يعني شفتوا اللذة ديال السفرجل تتجي كثر منها. ايوا يوم مشاو مع كان سادين على كلشي وداكشي، وما لقاش سميتو، ما لقاش هذا الملوخية. مشاو مع واحد الحوانت عندنا تيبقاو حدا ال consulat de France، الناس ديال فاس راه غيعرفوه. اي حاجة تشهيتيها سيري تما عندهم، من غير وقتها تتلقايها عندهم. ايوا مشى لتما لعندهم لقاو مسادين، لقاو مسادين. داز عند هذاك فاش كان جاي داز لتيسا، ما كنا ديك الساعة حنا في الفيرما، كان واخد هو ديك الورقة ديال التصريح باش انه يخرج، حيت كانت عنده شغلته هنايا وديك الشيء. مشى داز عند هذاك السيد اللي كيبيع الزريعه وداك الشيء في تيسا، وجابها لي زريعه، قال لي هاكي اجي نغرسوها اجي نغرسوها باش تكبر. قال لي انا جبتها، قلت له جبتيها لي؟ قال لي جبتها. قلت له فين هي؟ قال لي انا جبتها باش نغرسوها. وعاد ديك الساعة خلاها، قلت له خليتيها متورخه، حرام الا خليتيها الا متورخه. والله قلت له خليتيها الا متورخه. مازال نزيدو نسمعو. مشيت الملوخية مشى جابها لي زريعه، قال لي اجي نغرسوها. معنا السفرجل، واخا مشي وقت السفرجل كنخبيوه عندي في الثلاجة، هذاك كيصبر. ايوا ماشي تموتوا بالضحك. تعالوا حنا من تناخذ انا غير قلوبه صراحة، ما عجبنيش انا تكون الورقة ديالها زوينة. شنو هاد القطع هادشي؟ ايوا هانتوما خوتي معنا تنقيو هاد الققيله. ايوا الشهوة ما دير، الشهوة. شي واحد المرة كنا ديك في نهار ثاني عيد بالضبط، نهار ثاني عيد هاد العيد الصغير هذا. alors تشهينا سميتو المدة، قالك كنا خرجنا، وانا كنت صراحة باش عند اختي هي ديك وداز مورايا، قال لي عرفتي شي شهوتي في المقروطه. قلت له ويلي. مشينا عرفتي شي، مشينا لهداك السيرنوس، انا تيعجبني السيرنوس اللي في هذا تقريبا حدا في شارع الشفشاوني ولا ما عرفتش البلاصة سميتها. المهم الناس فاس راه كيعرفوا السيرنوس، فين تخرجي في الجرده ديال المريم. ايوا هي هذيك، مشينا للسيرنوس لقيناهم سادين. قال لي لا لا انا السيرنوس، قلت له السيرنوس تناكل عنده تتعجبني هذيك ديالو. قال لي لا يلاه نمشيو لعند في السعادة. مشينا السعادة حدا بلاصة مول بيبوش، تما عاوتاني لقيناه ساد. واش تيصلح؟ قلت له انا داك راه اصلا كنت دزت في رمضان لقيتو ساد، يعني يمكن تيصلح المحل. وقال لي هو كان في رمضان تيصلح المحل، دابا راه يكون سميتو راه يكون فتح. مشينا لقيناه ساد. قلت له واش اللي قلت لك هي هذيك؟ قال لي واش ديري؟ يلا نمشيو عند ميمي اللي فتحي الطريق. الشهوة شنو تدير الشهوة؟ مشينا لعند واحد السيد سميتو ميمي في حي طارق، لقيناه حتى هو ساد. ايوا قال لي انا شهوتي في المعقوده. قلت له صافي زيدو حنا طالعين غندوزو لسميتو، غندوزو لطريق عين شقف، كاين تما معقودتي وقيله ولا ما عرفتش ديك السي بحال هكا معقودتي. ايوا وفعلا مشينا لقينا السيد حال، هو صراحة كلا قال لي لا دابا هذه هي الشهوة اللي كنت باغية كنت باغي بهاد الطريقة، بهاد الحار، بهادي كلشي. ولكن راجلي تياكل الحار بزاف. عاوتاني نشوفو سميتو الاخرى. ديروها نديرو معاها قبيطه ديال المعدنوس، قبيطه ديال القزبور، شوية ديال الثومه. وان شاء الله دابا نزيدو في القطيطه الثانيه. حطيت انا ما خصنيش هاد العسل، ما خصنيش هذا، وعطاه لي. المهم نجربوه كقلتي، نشوفوا هاد السلك ولا شنو سميتو، انا ما كنعرفوش، ولكن المهم نجربوه كقلتي، نجربوه نشوفوا هاد شوية هادي مزيانه. اخر شوية بانت ليا بحال شي هذا، ديك الساعة ندوزو نغسلوها. وهانتوما ايوا هي دي البقوله ديالنا من بعد ما نقيتها. دابا غنمشي غنغسلها مزيان باش ديك الساعات غادي نبدا نقطعها. ايوا يلا خليكم معنا وما تمشيو فينا. ومن بعد اخوتي ما غسلت البقوله ديالي، انا فين غسلتها نديرها هنايا. هانتوما هي فين غسلتها، درتها كتستقطر، نعليها شوية. هانتوما شفتها درتها تتستقطر تمايا. غادي نقي القزبر ومعدنوس، خليها على تبقى مزيان تقطع مزيان. غادي نقي القزبر ومعدنوس. معدنوس نتوما نقي عاوتاني حتى هو، ندير قبيطه ديال القزبر، قبيطه ديال المعدنوس حتى هو نغسلها عاوتاني مزيان. الصراحة كانت هازه التراب، كانت تيبان لك ما فيها والو، ولكن كانت هازه التراب صراحة. هكا نخليها تستقطع ونمشي نتقضى السوق. عاد ديك الساعة سميتو كملت التقضيه، انا مشيت نجيب غير المعدنوس. ايوا عاد ديك الساعة سميتو باش تقطعو مزيان. هي ما كتاخذش وقت في الطياب، هي التماره ديالها هي في التوجاد، اما الطياب هي داير ربع ساعة كاع، نص ساعة ها هي واجدة. الله يا ربي، الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. انا تيعجبني كنت نقضي الشغل ندير الذكر باش ديك الساعات ربي تيسر حتى الشغل ولا تيتيسر، الله بخاصة. ايوا يا ربي تيسر لنا الامور يا ربي. نقدر نزيدها شي ربيطه ديال المعدنوس، الصراحة تتعجبني البقوله هي المعدنوس. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، عدد خلقه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي. هانتوما يا خوتي القصابع القصابع، شو تبارك الله تينعنع تينعنع تينعنع، خضر غزال ولا خضر غزال. نديرو تا هو شي طويصه واحدة اخرى، تيجيو كل حاجة نغسلها باش ما وجدوه. هانتوما بالجديرات ديالو بالجديرات ديالو ها. ما عرفتش واش تنبان في الكاميرا ولا لا، واش تبان ولا لا. انا راسي راهي دايرة الكاميرا. الله يا ربي عدد ما في علمي. هاكا حبيبه. وهنايا من بعد ما نقيت القزبور ومعدنوس ديالي غادي نغسلهم وغنخليهم يقطعوا مزيان باش ان شاء الله من بعد ما نعجن غادي نقبط ونقطعهم مع البقوله ديالنا. وهانتوما خليكم معنا، المهم راه كلها خير في دارو. المهم حنا غير تنشارك معكم الروتين ديالي هذا النهار. هانتوما خديت شوية ديال الطحين سميتو ما بزاف باش الخبز حيت باش ما تبقاش تيبس لي. درت شوية ديال الخميره الفورية وشوية ديال السكر باش تجي الخبيز محمرة. غير نصيحة البنات، كاين اللي تيدير هذيك الخميره الفورية مع الماء مع هادي، انا بعدا مني كنديرها مع الماء اولا مع الحليب ولا شي حاجة راه ما تتخمر لي لا خبز لا قراش لا حتى شي حاجة. خصني نحطها على الطحين هكا هكا يابسة، وباش ديك الساعة الخبز دغيا تتخمر، اولا لا كانوا قريشلات حتى هما دغيا كيخمروا. اما الصراحة جربتها شحال من مرة ان نديرها في الماء سخون هكا اولا في الماء دافي ولا الحليب ولا هذا، راه ما كتخمرليش زعما الصراحة البنات. ايوا هكا تنبقى تنعجن، ايوا كلها راه تيعرف يعجن. المهم انا غير شاركت معكم هذا النهار الروتين ديالي اليومي. هو صراحة ماشي يومي، هاد النهار خاص يعني حيت اليوم فيه البقوله وانا من عشاق البقوله صراحة تقال. كيف قلت لكم راني نط بكري، مع اليوم عندنا السوق الاسبوعي، نط بكري ومشيت جبتها لان شوية هي كتشد اليد، يعني نقي غسل راكو عارفين قطع عاوتاني. هي في الطياب ديالها راه ما تاخذش الوقت بزاف، يعني même pas واحد ثلث ساعة، يعني الا كانت طرية ما راه ثلث ساعة. ثلث ساعة ربع ساعه، خاصة في الكوكوط، لان انا حتى انا ما كنديرهاش في ديك الطنجره والكسكاس تبقى تتفور، وعاد ديك الساعة انا تنقليها ولا تنادى بشوية ديال فلفله حمراء وزويته وهذا ومليحه. ولكن انا لا، كنصاوبها في سميتو، كنصوبها في الكوكوط فيها كل شيء. وانتم خليكم معنا وانا تنعجن وتندلك. بزاف ديك الشيء علاش درت غير شوية. حك يدي العجينة تتلصق عليا، تشوفوا تتلصق عليا العجينة. شوية الملحة، زيد شوية، كنرش فيها حتى كتخفاف. وصافي هكا غادي ندير شوية ديال الزيت، كندير قطيره ديال الزيت. طبعا البلدية ماشي الرومية. خصني كل مرة نجيب ليه الزيت ما بقاتليش، نجيب شوية الزيت. نديروها في الشوفونيو. شنو هو؟ درت في داكشي. نشد سميتو ديالي. نديرها هنا نخليها تخمر. هاد النهار شي شمش يا خوتي ما نعاودش ليكم، شي شمش شي مشمش ما نعاودش ليكم، شي شمش قاصحة صراحة تقال. هكا خليها تخمر حتى تنقطعو عاوتاني هذيك سميتها الشوكولا البقوله، وان شاء الله ما يكون غير الخير وتوجد لنا القيقيله ديالنا. غندير هاد الخضرة اللي خرجت جبتها. يا خوتي ما طيش هاد النهار غالية، تقول رمضان والله ما تقولي لا رمضان. نتوما خرجت تغطيت والله ما تقولي لا رمضان. هادشي شنو دايرة 140 160، لا تقولي لا رمضان والله ما تقولي لا رمضان. هادو خليهم هنا. هذا الخس، خديت الخس، خديت شوية ديال الربيع، هذا خليه هنايا تنقية الربيع والخس. هذا الربيع على حساب الشلاضه وصافي. اما بالنسبة ليا الطياب وداكشي كنكون déjà منقياه ودايراه في عليبات، هذا على حساب الشلاضه وصافي. ندور هكا شوية على حساب الشلاضه وصافي. عرفتي شنو كيف 140. خديت شوية ديال الخيار، ما خديت شوية الخضرة، راكم عارفين دابا خرج سيدنا الرحمن. نقدر نكون بنت يمكن، ما علينا نشوف، نقدر تما نكون بنت، المهم ما علينا. حتى لا بنت يا ربي، شكون اللي عاقل هاد القفيفات؟ انا مازال عندي هاد القفه هادي واعرة. وخديت شوية خيار، خيار الشلاضه، خيار يا الخيار، شلاضه الخيار صراحة. هذا الخيار كان عندي شوية حتى تبقاو حار، هذا تنشوف واحد الحبة قاصحة الصراحه، نشوف هو. البيض شوية طيب، البيض كاين 20 22 مزيان. عاوتاني الباذنجان، ومعنا في وقت الربيع كي قلت لكم قبيلة هادشي اللي تيعجبني صراحة، الدنجال مقلي، زعيليكا، سميتو زوين هكا، تيعجبوني هكا صغيورين هكا، اما تدخليهم في الران اما تتقطعيهم وتقليهم، المهم تيجي واعر. وصافي. وفليفله هادو عاوتاني باش كنقسم هادو تيدخلوا الثلاجة، هادو ديال الفريطاطا داكشي كنديرها غير على برا، هادو ندخلهم هنايا. نديرهم هنا في هاد البانيو ديال الثلاجة. كاين اللي تيغسل الخضرة تيدخلها الثلاجة، لا انا ملي تندخلها كنغسلها وتندخلها الثلاجة كتضيع لي صراحة التقيح والله. فليفله كلها خير في دارو. انا شوية عندي الخضرة الصراحة، راه غير المهم تبقى ليك خص ضروري تخرجي نهار السوق تقضاي، داكشي علاش. ايوا نتوما معنا خوتي. ايوا يا سيادي، ها هي جات دابا باقي القيله ديالنا. دابا جات الدور ديالها عاوتاني، غادي نقاد لها الرويس مع الرويس هكا، الرويس مع الرويس، وغادي نصاوبو. ايوا جا وقت البقيقيله ديالنا، ها هي غادي نروصوها دابا، تنقولوا لها نروصوها. ونيت الا كانت فلتت لنا شي حاجة ما شلناهاش كنقادوها باش ديك الساعات نوجدوها، نقطعوها ونصوبوها ان شاء الله نديروها طيب. نقدر نشد ما بقيتش قادرة نشد، نزيد نديرها هنا. هانتوما خوتي بانا واخا نقطعها كبيرة غنولي نصاوبها بواحد هذيك بحال شكل ديال المصريين تيصوبوا بها الملوخية، كيخرطوا بها الملوخية، هي اللي كتزيد تصغرها. بالاضافة كطيب يعني راه كتمعس، يعني هادشي كيتمعس كله كيتمعس، يعني ماشي مشكل كبيرة ولا صغيرة، يعني غير ربيع في الاخيرة كتهبط كاع. حاجة ما كتعجبنيش كنحيدها، واخا تكون عادية انا كنحيدها. شوفوا جربوا هذا السلك، كلشي يقولوا له، تيقولوا له السلك. قال لي داك السيد اللي تيبيع تيقولوا له السلك، انا قلت له بلاش هادي، قال لي لا داك راه تيقولوا له السلك. كيبان لي انا شارف هادشي. نشوفوا نزولوا هادو. خوتي كنتمنى يا ربي ينال هذا الفيديو الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تدعموني باللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. هانتوما يا خوتي معنا، حنا تنقطعوا هاد البقوله. هي فيها تماره، ولكن عاوتاني الشهوة وما دير، الشهوة وما دير يا خوتي، الشهوة وما دير، عامله الشهوة وما دير. هي فيها تماره الصراحة، ولكن خصك شي حد اللي تكوني كتعرفي يصوبها لك نقية بهذا، باش تبقاي تتمضغي وانت تلقاي التراب. ايوا يا ميسر يسر يا ربي، يا ربي تيسر ولا تعسر، يا ربي يسر ولا تعسر، يا ربي يا ربي يسر ولا تعسر. هانتوما يا خوتي هادي اللي شوفوا الهوا وما دار فيا، شوفوا الشهوة وما دارت فيا. ايوا دابا جنوبت اخوتي هذا القزبور من بعد ما غسلته، المعدنوس والقزبور. المهم نصوبوا بعدا هادي، صوبوا هادي، وعاد ديك الساعات ندوز ل اش تيقولوا له القزبور ومعدنوس. ها هي المساند الرسمي ديالي هادي. نديرو هكذا. ايوا نشوفو معانا حتى نكملوا خوتي تنصاوبوها، وان شاء الله نرجعوا معكم. ايوا هانتوما خوتي من بعد ما قطعت البقوله ديالنا مع المعدنوس والقزبور وصوبتها بهادي، هانتوما كيفاش تترجع، كيبقاش فيها كاع هادوك الطوال، يعني كصافي ما بقات شي حاجة كنصوبها هكا كتصاوب هكا احسن من العاشور. انا هكا كتعجبني على العاشور، فيها شوية ديال التماره. المهم نديرو لها التويمه مليحة ونخليوها طيب. دابا بانت لي شي وحده طويلة كنصاوبها. ايوا هانتوما معنا اخوتي. حتى كنصاوبوها مزيان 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 باش ما عرفت شي حاجة، باش كنصوب كلشي. ايوا دابا غادي نديرو لها التويمه ديالها وغادي نصاوبوا لها مليحة، وغنديرها في الطنجره ان شاء الله، وغادي طيب ان شاء الله غنشاركها معكم. المهم نبقى هكا تنكملها. المهم بعد ما غنساليها غندير لها التويمه والمليحه. وغنبقى خوتي هكا تنصاوب فيها بهاد القطعة هادي. المهم حتى كنشوفها انها تصاوبات مزيان ونساجم ديك القزبور ومعدنوس معاها كامل. غادي نديرها في الطنجره ديالنا. نتوما راكم عارفين البقوله كتطلق الماء، لهذا. غادي انا كيف قلت لكم في الاول راني ما غنديرهاش في الطنجره ديال الكسكاس، غادي نديرها بوحديتها في الكوكوط ديال الضغط، الطنجره ديال الضغط. غادي ندير معاها كاس ديال الماء ديال العنبه فقط، معاها شوية ديال الملحة، شوية ديال الثومه، شوية ديال الفلفله حمراء والليمون مصير. غير هي غتحاولوا انكم تنقصوا الملحة على ود الليمون مصير، فهمتوا خوتي. وطبعا وشوية ديال الزيت، تنديروا شوية ديال الزيت غير شوية باش ما تجيناش مزيته بزاف. وديك الساعة الا شفناها ناقصه من الزيت ولا شي حاجة راه حنا غنزيدوا فيها وغنسد عليها، استغفر الله، غادي نسد عليها لمدة ربع ساعة، ربع ساعة حتى ثلث ساعة. وديك الساعة تتحليها تتلقايها واجدة، هي هذيك سميتو مقلية، مسائل ديالها في امان الله. حيت كيف قلت غير كاس ديال الماء كيكفي، لان حيت هي تطلق الماء، هي البقوله معروفة بالماء، واخا حتى كديريها في الطنجره ديال الكسكاس كتديري شوية ديال الماء في الطنجره فين تتهزي الكسكاس كتلقاي تبارك الله الماء فيها بزايد. هي راه كل ما كثرتوا ليها الثومه والمعدنوس راه كتجي زوينة صراحة تقال. المهم كنبقى مستمرة هكا تنقطع فيها حتى كنشوفها بانها رقاقت باش ما تجيش طراف كبار، كتولي هي طريفات صغيورين. لان الصراحة انا فاش كنت نقطعها بالسكين صراحة ما نكذبش عليكم، انا تنخاف نمشي نقيس شي صبعي ولا شي حاجة، تنقطعها كبيرة ومن بعد عاد تنديرها بهذه الطريقة هكا كتصغر مزيان. ايوا نتوما معنا، خليكم معنا خوتي، وكنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، واللي شاف هذا الفيديو ما ينساناش من لايك ومن الاشتراك ويدعمنا باش نزيدوا لقدام. الله يجازيكم بالخير فضلا وليس امرا. هكا خوتي نتوما تتشوفوا تنبقى نقطع فيها من هنا ومن هنا ومن هنا، المهم حتى تنتاكد بانها راه صافي كلها تقطعات، كلها ولات صغيرة مزيان. ولكن فاش تتوجد وتتاكليها صراحة كتنسايها التماره، تنسايها التماره كاملة صراحة تقال. نتوما تنصاوب وتنعيا وترتاح شوية وعاوتاني تنعيا بجي قطع قطع هكا. ايوا قبل اخوتي لهاد الفيديو صافي، والله القسم العظيم قبلوا ان شاء الله غنشاركها معكم. المهم نبقى هكا تنكمل زعما النهار ديال البقوله خاص عندي لا التويمه والمليحه، واخا تمر المهم ماشي مشكلة. وانتم خليكم معنا. انتم اخوتي من بعد ما تغدينا وانتم شاركت معكم الغديوه المتواضعة ديالنا والبسيطه. غادي نخرجوا نضربوا دويره. شتا دابا صحات، كانت شوية شتيوه، هانتوما تشوفوا الارض ديال السطح فازقه. هانتوما دابا حنا غادي نخرجوا نضربوا دويره، نهضموا الماكلة اللي كلينا. ايوا انتم معنا حتى نهاية الفيديو. كيف قلت لكم غادي نشارك معكم سميتو، نشارك معكم هذا النهار الروتين كامل، الروتين ديال هذا النهار من الاول حتى الاخير ان شاء الله. شوفوا يا اختي خضروا لي عويناتكم، شوفوا خضروا لي عويناتكم، شوفوا تبارك الله الخضوره. دابا شرقات هاد الشميشه تقدر الشعا ما كيبانش مزيان الصراحة. هانتوما تشاركوا تشوفوا الخضوره تبارك الله، الخضوره الخضوره كما قلت لكم. شوفوا الشتا اللي بانت هاد الشتيوه، بانت هاد الفجيوه هاد الشتيوه، وتنطلع نشارك معكم. هانتوما شوفوا لي يا اختي خضوره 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 تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هنايا كبيشات، شي كبيشات كيرعاو تما. شوفوا هادي مزيونين تما، هذيك الناس عندهم هاد القطعة ديال الارض ملي كيطلع فيها الربيع كتعطيه هكا الناس اللي عندهم الكبيشات وديك الشيء. غير ما عرفتش واش الشمس واش كتبان لكم ولا لا، انا راه ما كيبان لياش الضو ضارب. هانتوما شفتوا الكبيشات تيرعاو. وانتم معنا غتخرجوا معنا وتشوفونا عاوتاني فين غادي نمشيو ان شاء الله باذن الله. كي شاركنا معكم الغديوه ديالنا ديال البقوله، هانتوما عاوتاني غتخرجوا معنا ان شاء الله وتشوفونا فين غادي نمشيو وشنو ما درت ان شاء الله غادي نشاركوا معكم. صافي اخوتي، هانتوما خليكم معنا متعوا ليا عويناتكم بهاد الخضوره، بهاد الطبيعة الرائعة. الحمد لله على الشتيوه، الصراحة والله الا تبدلات الدنيا 100 درجه صراحة. راه كانت في الاول كان والو، ما كاين حتى شي حاجة، الشتا ما طايحة ما والو، ولكن الحمد لله، الحمد لله على نعمه الله، الحمد لله على الشتيوه. تبارك الله تبدلات الطبيعة في البلاصة. هانتوما شوفوا الخضوره تبارك الله، كلشي العين تترتاح، والله الا العين تترتاح زعما الصراحة، كلشي زوين صراحة. وتتعجبنا حتى حنايا نخرجوا الصراحة، والطبيعة والوليدات حتى هما تيخرجوا في الربيع هكا يلعبوا. ايوا نتوما خليكم معنا ما تمشيو فين. ايوا نتوما خوتي ما جينا نخرجوا حتى ناضت الشتا طيح. كانت في الاول الشميشه شارقه، ايوا نتوما ولكن الحمد لله عليها، اللهم صبا نافعا يا رب. صراحة الشتيوه زوينة ومعها الخير كامل. هانتوما كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله. ما جينا نخرجوا دغيا تقلب الجو، دغيا ولات ولا الغيام والشتا. هانتوما تتشوفوا كنا بغينا نخرجوا الوليدات يلعبوا في ال parc، ولكن للاسف ملي بدات تطيح الشتا غادي نمشي نشوف لهم غير واحد ال parc مغطي، واش الا ما كانتش داخله فيه الشتا، حيت واخا مغطي كيكون فيه بعض المرات كيدخل الشتا. ايوا نتوما خليكم معنا واستمتعوا بهاد الشتيوه الزوينة الصراحة تقال. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. وانتوما خوتي جينا لواحد ال magasin، حط كسيوات ديال demi-saison ديال الربيع. شفت هاد الكسيوه هكا عجباتني الصراحة، غندخل نشوفها لداخل. فاش دخلت صراحة لقيت هاد ال style اللي تنحماق عليه صراحة، تيعجبني هو ال costume او التايور اللي هي ال veste، تتكون اما فكتكون الجو شوية بارد تديري pull chaussettes، او لا شوية الجو demi-saison مع شوية مزه مع السروال ديالها، تيكون التايور كي ال veste كي السروال. هانتوما صراحة ثمن مناسب والله القسم العظيم، عجبوني بزاف. غير هما فيهمش اللوان بزاف، فيها هاد اللعيبة هذيك راه فقط في ال veste، يعني ماشي شوميزه وشي حاجة، دايرينها غير في الكمام. صراحة عجباتني الصراحة. ولكن هاد ال bleu nuit déjà عندي في ال bleu nuit، وحتى في الابيض. هانتوما غادي تشوفوه معنا. بغيت صراحة كان شي لوين هكا ربيعي violet، pistache، صراحة bleu vert، صراحة لوينات زوينين. هادي بيج ولا في البيض، كاينين في البيض وفي البيج هانتوما. ولكن انا هاد le style ديال هاد السروال ما يمكنليش نلبسو انا نهائيا صراحة، واسع بزاف وانا شوية عندي زايدة في الوزن، اذا ما غيصلحليش يعني. المهم ماشي le style ديالي، هو style يعني ديال هذا ايه، ولكن بالنسبة للسروال لا. ها هي حتى هي في ال blanc كي وريتكم، كي قلت لكم قبل عفوا. هانتوما مع هاد ال pull هذا من التحت، والله الا واعرة الصراحة عجبني. هذيك اللعيبات في اليديدات، شفتوا الطريقة كيفاش اليديدات يعني ماشي simple، فيهم ديك هاد ال truc هذا زوين صراحة، عجبوني صراحة. حتى الثمن مناسب جدا جدا. هانتوما شوفوا صراحة واعرة. حتى هادي السروال ديالها كلوش، هاد الباج ولا بيضة سروالها كلوش فقط. هذيك اللي bleu nuit هي اللي السروال ديالها شوية بحال شكل slim، ولكن صراحة واعرين. هادي حتى هي في هذا، ولكن la qualité. ومن بعد ما خرجنا من ديك ال magasin احنا راجعين بحالنا للدار. وصراحة الشتا تبارك الله كاع ما فترات ديك العشية. ايوا شنو نقولوا، الله يعطينا على قد النفع يا ربي. وكان هذا هو الروتين ديالنا ديال هذا النهار، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وشكرا بزاف اللي وصل حتى لهنايا، شكرا ليه بزاف، وما ينسانيش من ال like ومن الاشتراك.